بعد ما اوصيك وليدي، دير بالك على دروسك، على مدرستك، على المدرسين مالتك، احترمهم وليدي. بعد ابوك، وليداتي بعد قلبي، دير بالكم على مدرستكم، ولا تكتبون على الحائط، ولا تصعدون على الرحلات، ولا تكسرونها. ادري ايش بيكم، شو ضايجين ومغتبين رايحين للحرب، رحمه لوالديكم. هذا الوقت الامتحان قال له على عقبه. عباس، خليني نسألك، انت صار لك ساعة تسولف لنا، شنو؟ بشر، استلمت كتب؟ إيه. طلع لنا اياها. يا ما الخير. بيا صفحة حطوك؟ بالالف، قلت لكم خله بطل، خله بطل، ما قبلتك. يوم ليش؟ قاعد هيك وقت. اقول لك. تريق محترم. وين حطوك؟ بالالف؟ ايه. اي، ما شطار غير ما شطار. ما خلوا ما حد يقوم. تصدق؟ بس. كلها سكاكه؟ بس سؤال كل رفع، ما خلوا ما حد يقوم، حتى يعرفوا من اول نظره. اي. ما اكو. من اول نظره شنو؟ جاوب حب شنو؟ خرب يومك. لا، مو بالثالث، انا مشيت بالثالث، ما يعني قليل يقوموا، انا اكثر شيء اقوم اقرا من الكتاب، بقوم على السريع. كنت مو انت كنت وين الكسالة؟ هسه ايش صرت؟ ويا السكاكه ويا الشطار. اي، مبين عليك تعبان عباس. قلت لكم خل ابطل، انا هيك وقت قاعد تريق، قاعد على الموبايل. مو قلنا لك بطل، تعال اشتغل وياي. انت تدري تبطل وتنام، يعني لا تشتغل، لا تداوم، لا بس تنام، يعني خليك مسؤول على البيت. احسن مرة من زين، اخلي ابطلك واخليك مسؤول على البيت، ايش تعطيني شهرية؟ لا، بطل، ما اشتغل وياك. والله. هي شنو اللعبة؟ اشغلك وياي تقول لي رجعني المدرسة، ارجعك للمدرسة تقول لي شغلني وياك، وعلى هالرنات الحين هنا شنو؟ لا. تضحك علينا انت؟ مع بالي حلو هاي. ها؟ عبالي حلوة. ماكو، يلا طلع كتبك، يلا طلع كتبك جلتين، يلا. عبالي حلوة شي يعني طالع. طلع كتبك جلتين، يلا. ماشي يا. لا، خل ابطل. طلع كتبك. خلينا نجي، انا بطل، ما اكمل. طلع كتبك، سجاد راح يرجع المدرسة يقول لك وياكم هنا عباس. يا سجاد. سجاد بن خالك عباس. ما عليك. يلا، يقول راح اجي هنا يم عباس واداوم وياكم. والله خلونا نحلف، بس انت خلا شا، والله اذا نجحنا الرابع بطل، ما اكمل. إيه، اشتريت لك ملابس 100 متر، بيش يمكن 100 متر، صار القرطاسي، والله طلعنا من عيونك. طلعنا. يلا طلع الكتب، يلا جلدتين. لا اجلدك والله. ما عندي زبالة. جلد الكتب، لا اجلدك. جلدات اعطوني اياها. والله؟ طلعنا قلوبهم. جنطة اشتريت لك اياها ب10، البنطلون ب25، البيجامة. ما اعطيك انا، بس خل ابطل. يا با، شوف الكتب كلهم مجلدات، والله عمي بخت بخت، والله بخت. ايه، وش طاكم مواد ما طاكم؟ الحين تاكلين بي. بدلي باكر. اقول له شو طاكم درس ما طاكم؟ هذا الرياضيات. ايه، خلي اختك تدرسك، يلا. رجعنا للدراسة، وظل دراسة. رياضيات وانجليزي وعربي. يلا انا راح اتحزم لك للرياضيات بعد. خوش؟ دق كله من الاذان قرص. شايف القرص؟ خل اشوفك القرص اللي ما شايفه. اختك شبعتها قرصات من اذانها، ومسلم شبعته قرصات، تذكره؟ ها؟ ها، وعلى الراس طن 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 طن. يا شايفه اختك ومسلم وجعيفر، يمكن جعيفر شرد، قال خالو راح اشرد. وحسين ابن عمك فلاح همين قرصته من نزانه. لوت وشاب ولد قدام زرب عليك على شبابك والله. يا. لا بطل. يعني خبصتنا شاب وانيق وراح اصير بالجامعة واني وبيتنا بالخلاني، ودوني العب جولة، وبعد ما اشتغل وياك يابا، وصرت بالرابع. بشغلت في البوتش ولا ارجع المدرسة. والله ارجع. والله العظيم اعطيني فلوس الملابس والغراض وتطلع وياي. ماكو يوم انت ويوم مسلم، اذا ما احمسك حمس عادي. ريوق وغدا ماكو. عادي. شنو ريوق وغدا؟ ريوق اكو وغدا ماكو. عادي. خوش؟ اصبتك صمت. عادي. والله. بس كمل سادس يلا. لا لا العليمة. يلا قول يا الله. يا الحياة. قول يا الله. يا يا الله حظك. قول يا الله. والطبيعة. قول يا الله. يا الله. يا الله، توكل على الله. وصير بعد تصير السكاك هاي. يا سكاك. يلا قوم بدل، غسل، صلي واكل وشوف دروسك. يلا سبع عفي عبوس ابو خضير. هيك اشوفك، دكتور، يا دكتور. طيار، مهندس، لا. عالم بالفيزياء. والله شفت اليوم انا رياضيات. ماكو، كله انت تكتب بعد، ماكو لا امك تكتب ولا اختك ولا انا. لا، ليش؟ قلت له شلون دور قبل وراي وراي. ادري ما اليوم ما تخلص السوالف؟ ما جوعان اليوم؟ انت ما جوعان؟ جوعان لو لا؟ جوعان. يقوم قوم خلينا نصب لك غدا. قوم. صار لك ساعتين بس تسولف. اشتاقيت الحياة المدنية. يلا خاف 26 عسكري. مو عسكري، طالب مدرسة.